لك شو صار يا جماعة؟ شو صار؟ لك شو صار؟ وقعت المخلوقة من على طولها يا أمو. تني الحمد لله الحمد لله يا ربي. شوي يا عمو، فوتيها على أوضة طبين ما أوصل. على أنا جيبها عيني حصل على وجهي. عيني انتبهي على حالك على وصال. عيني. على عين. الحمد لله الحمد لله. الله يسامحك يا مرت عمي، مبسوطة اني وقعت وموجوعة. لك لا لك بنتي، هاي الوقعة معناتها انه حبلك ثابت. شلون يعني؟ ما فهمت. امشي تعي معي، تعي على الأوضة، تعي. ايه تركي علي، تعي امي، تعي بسم الله عليكي، تعي. شوي ماما، شوي على مهلك، بسم الله عليكي. الله يسلم ايديك يا مرت عمي. انا قلت لك بدك تجيبي صبي، هاي الوقعة إشارة من عند رب العالمين انه انت بدك تجيبي صبي. كل شيء الله بيبعثه خير وبركة. الله يبارك لي فيك وبجوزك يا حق. شرفي خالتي، تفضلي. يلا. بس ما قلت لي كيف وقعت؟ يا خالتي صرت عايد لك 100 مرة، اتزحلطت واجت الوقعة هون جنب بطنها، أنا خايف يكون الولد صاير له شيء. على هوا كلامك اكلي وقعة مرتبة. إيه؟ يعني وهي بأول حملة لنشوف الله يستر الله يستر. ما شو؟ ما بعرف، خلينا نشوف أول، خلينا نشوف. فوتي شوفي، افتحي دمك على الخير. يا رب يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحقيني يا خالتي الحقيني. خير شو صاير معك؟ وقعت روحي وقعت. عم بسألها إلها مو إليك. وقعت ومن وقتها لهلا بطني كثير عم يوجعني. يا علينا انت متوهمة، كاسة الزورات بتروح كل هالوجع. معناتها ليش عم تنادي لي إذا أنت بدك تعالجيها؟ ايه محزان، ما نغني عنك روحي. طيب ممكن تتركينا لحالنا مشان اكشف عليها؟ لك دبريني، هذا شغلك يلا. دنيا. شو يا مو؟ بلاقيكي تركتيها لحالها وجيتي. ام حسان قالت لي اطلعي لبرا، حاكم مرتك تقبرني هالايام عم تستحي مني. من طول عمرها مرتي بتستحي وبتخجل. اي روح تضرب انت وياها. ليش هيك عم تحكي عني وعنها؟ شو عملت لك؟ والله بتحبك وبتعزك. ايه خزر العيش بتحبني حب الضبع لابنه، اجا ليبوسه قام عضه من اذنه. حسبي الله ونعم الوكيل. هلا هيك صار الحكي؟ هيك طلع معك؟ ايه هيك صار الحكي. والله لو ما حبلت لخليك تتجوز عليها غصب عنك. ايوه الحمد لله رب العالمين، هي حبلت وما تجوزت عليها غصب عني. الحمد لله. ايه خلاص